अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन सामईन कराम, हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन कराम, आज हम इंशाअल्लाह ताला दुआ मुस्तजाब को वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानक अंतल्लाहु, सुब्हानक अंतल्लाहु, ला इलाहा इल्ला अंत रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्ला अंत रब्बुल अर्शिल अज़ीम। सुब्हानक अंतल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंतर रहमानुर रहीम। सुब्हानक अंतल्लाह, لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم। سبحانك أنت الله، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الملك القدوس، لا إله إلا أنت الملك القدوس، سبحانك أنت الله، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت العزيز الجبار، لا إله إلا أنت العزيز الجبار، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت المصور الحكيم، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت المصور الحكيم، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت السميع البصير، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت السميع البصير، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت البصير الصادق، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت البصير الصادق، سبحانك أنت الله، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الحي القيوم، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الحي القيوم، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الجبار المتكبر، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الجبار المتكبر، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت المبدئ المعيد، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت المبدئ المعيد، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت اللطيف الخبير، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت اللطيف الخبير، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الصمد المعبود، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الصمد المعبود، سبحانك أنت الله، سبحانك أنت الله، لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم،
سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم.